حلاوة والجمال مفيش بعد كده كلام. هتعملوا معايا البتنجان ابو دقة اللي محدش يقول له لا. تقدميه بقى جنب سندوتشات الفول والفلافل، حاجة كده تستاهل بقكم، سهلة وبسيطة بس فيها كده كام تركاية لو اتبعتيهم هتاكلي احلى بتنجان بدقة بإذن الله. وما شاء الله اللهم بارك. الفلفل كده زي الزبدة، مش عاملاه زي الورق الناشف. هقولك التسوية الصحيحة. والبتنجان هنا بقولك مطرح القمع لونه احمر مش مأكسد ولونه اسود، والبتنجان شايفين ما شاء الله اللهم بارك لسه عامله له التتبيله واخد اللون التحفه ده. نبدا بقى نسمي بالله ونصلي على رسول عليه افضل الصلاه والسلام. البتنجان ده اسمه البتنجان العروس. مبدئيا كده انا بحاول اوريكم، لما تيجي تشتري البتنجان تجيب البتنجانيه اللي بيبقى لونها موف مش سودا خالص، بتبقى دي افضل. وهنا مطرح القمع على طول بيبقى لونه ابيض، لما بتشيل القمع بيبدا يسود معاكي. في المرحله دي طبعا انا غاسله البتنجان برده قلبه زي البفته، غاسله البتنجان كويس قبل ما اشيل القمع، وبعد كده بكون حاطه الزيت على النار علشان البتنجان ما يأكسدش معايا والحته دي يبقى لونها اسود. فاهمين قصدي؟ وبعد كده معايا كام قرن فلفل، بتبداي كده تنغزيهم بالسكينه علشان ما يفرقعش معاكي في الزيت ويبهدل لك الدنيا. خلصت خلاص بقى البتنجان، الزيت على النار، ببدا انزل بالبتنجان. طبعا الزيت بيبقى سخن، وبعد كده ابداي هدي النار. لو سبت النار عاليه قوي البتنجان ما بيبقاش مستوي معاكي وبيتحروق. هنا بقى انا سبته على النار وخليت النار وسط. هعمل التتبيله معاكم. معايا ليمونتين مقشراهم وشايله البذر، معايا فلفل اخضر واحمر، معايا شبت وكزبره الورق مش العيدان، كام فص من الثوم. البهارات بقى بسيطه خالص، ملح وكزبره ناشفه وكمون. حابه اقول لكم ملحوظه بالنسبه للكمون، استخدمي حاجه بسيطه من الكمون علشان بيغمق معاكي قلب البتنجان. احنا طبعا استخدمنا كمون عشان احنا مستخدمين توم. في المرحله دي بقى ببدا اقلب البتنجان. طبعا بتعرفي ان هو استوى معاكي، الفتحه اللي انا عملتها بالسكينه دي بيبقى لونها احمر، وغير كده انت بتضغطي عليها بتلاقيها طريه زي الزبده. والفلفل برده بنفس الطريقه حطيته لان النار وسط، ما تخافيش عليه هيستوي معاكي، غير لما تحطيه على نار عاليه وياخد لون معاكي كده ويتحروق بيبقى زي الورق الناشف. لكن الطريقه دي هتبقى سهله خالص وهتاخدي نتيجه باذن الله هتعجبك. هنا بقى التتبيله بتاعتي جهزتها علشان البتنجان هيبقى سخن انزل عليه بالتتبيله. التتبيله بقى هنزل عليها بمعلقتين من الخل، وانا استخدمت ليمونتين. لو انت حابه الليمون تعصريه عادي براحتك، يعني مثلا اللي انت شايفينه معايا ده كده بواقي من الليمون ما اتفرمش كويس، فاللي انت حباه، بس انا عادي حشيت بيه. ولو حابه تعملي بنفس الطريقه وتخرجيه لو لقيتي حاجه زي كده مفيش مشاكل، بس هو مش هيزعل في حاجه. هنا بقى الفلفل كان اخد معايا اللون الذهبي ده وكان استوى معايا. ابداي بقى هديله تقليبه، والبتنجان كل كده ثانيتين ثلاثه بديله تقليبه. بصوا بحاول اقرب لكم، بقول لكم الفتحه اللي انا عملتها دي بدا لونها كده يحمر معايا. طبعا طول ما انت مهديه النار ومخليها وسط ومتبعه كده البتنجانه تقلبيها كل شويه هتاخدي نتيجه حلوه، غير لما تسيبي الحاجه تتحروق من ناحيه وناحيه تبقى نيه. لا انت بالنظر كده بتقلبي الحاجه وما شاء الله اللهم بارك كده. خلاص الفلفل كمان اخد معايا اللون وخرجته، بعد كده البتنجان. وابداي الحركه دي كده بالشوكه بتخلصك. لو في زيت زياده بينزل عادي بنفس الطريقه، بس ما تضغطيش قوي بالشوكه ان انت تهري البتنجانيه لان هي دايبه معاكي دوب. هبدا طبعا انا مجهزه الحشوه معاكم، بخرجهم وهبدا احشي البتنجان. ولو انت حابه تعملي كميه، بالمناسبه البتنجان ابو دقه ما بنعملش منه كميه كتيره زي البتنجان المسلوق. يعني البتنجان المسلوق بيقعد معاكي بالشهر في التلاجة ما يجرالوش اي حاجه، لكن البتنجان ده بالكتير خالص 3 4 ايام مش اكتر من كده. هبدا طبعا بقى بحشيه زي ما انتم شايفين بقى يشرب معايا كده وهو سخن بمعلقه بقى صغيره، وابداي بقى انزلي بالحشوه. ما شاء الله كانت ريحتها وطعمها كان تحفه. اتمنى من كل قلبي ان انتوا تجربوا الطريقه دي وتقولوا لي ايه رايكم في التعليقات. الفلفل بقى هقلبه كده واسيبه في التتبيله زي 5 دقايق يتشرب. طبعا انا عامله له فتحات معاكم قبل ما اسويه كده بيشرب من التتبيله. قدميه بقى في فطار، في غدا، في عشاء، بينفع في اي وجبه ومع اي حاجه، مش هيقول لك لا. فعلا ابو دقه محدش يقول له لا. اتمنى من كل قلبي لايك وشير علشان يوصلكم مني كل جديد ان شاء الله. الطبق زي ما انتم شايفين يفتح النفس اللهم بارك، وشايفين كمان مكان القمع واخد اللون الاحمر لان انا ما سبتوش لونه يأكسد ويسود معايا، لا يا دوبك شلت القمع وكنت مسخنه الزيت علشان تاخدي النتيجه دي. كنت معاكم فاتن الجندي يا حلوين، نتقابل في فيديو جديد سهل وبسيط. مع الف سلامه.